في موضوع آخر، تعلن وزارة التجهيز والنقل واللوجستيك والماء عن تجديد الحامل الإلكتروني لرخصة السياقة وشهادة تسجيل المركبات داخل 3 أشهر الموالية لانصرام السنة العاشرة على تاريخ استلامها على أبعد تقدير. ولفت بلاغ الوزارة إلى أن الوثائق الإلكترونية المسلمة قبل فاتح أكتوبر 2010 ستكمل 10 سنوات بحلول 30 شتنبر الجاري، وبالتالي تبقى سارية الصلاحية إلى غاية متم دجنبر المقبل. حنان أرسلان ومحمد ناصري. تجديد الحامل الإلكتروني لكل من رخصة السياقة وشهادة تسجيل المركبات واجب قانونيا على أبعد تقدير داخل 3 أشهر بعد انصرام السنة العاشرة على تاريخ إعداد وتسلم هذه الوثائق. طلب التجديد يمكن القيام به عبر الإنترنت، وذلك في إطار الإجراءات الاحترازية للحد من تفشي فيروس كورونا. عود ما يجيو المراكز ديال السيارات يقوموا بتعبئة المعطيات على مستوى نرص خدمات هذه البوابه الالكترونيه، وارسال الوثائق ديالهم ديال رخص السياقه والبطايق الرماديه اللي انتهت، اللي كتضمن بالنسبه لرخصه السياقه شهاده الفحص الطبي، واجبات التسجيل، نسخه من بطاقه التعريف الوطنيه، نسخه من رخصه السياقه اذا كان الامر يتعلق برخصه السياقه او لا البطاقه الرماديه. الرسوم هي ما كاين حتى شي زياده في الرسوم، نفس الرسوم المعمول بها، نفس الرسوم المطبقه اللي هي 400 درهم بالنسبه لرخصه السياقه و400 درهم بالنسبه للبطاقه الرماديه اللي منصوص عليها قانونا. وأمام العدد الكبير المتوقع لطلبات التجديد، فإن مصالح الوكالة الوطنية للسلامة الطرقية نظمت هذه العملية إلكترونيا مع الرفع من وثيرة العمل خلال نهاية الأسبوع عند الضرورة. خديت موعد في الانترنت وجيت واستقبلوني احسن استقبال، ودفعت الورقه ديالي ودابا تنتسنى بدا التقطيع. واحسن طريقه هي اللي داروا دابا، ما كاين لا زحام لا والو. باش تجي هنايا ما كتلقاش زحام، على ود الناس كاملين كياخذوا الرونديفو ديالهم قبل ما يجيو، كيمشيو كيدفعوا اون لين، كيعمروا الدوسي ومن بعد كيجيو لهنايا وكتجيب الورقه ديالك كاملين كتدفع هنا وكتسنى باش يوجد لك البيرمي ديالك. الناس ما غيصيفطوش رخصه السياقه والبطاقه الرماديه الاصليه، فقط خليوها عندهم حتى النهار اللي غادي يجيو يسحبوا البطاقه الرماديه ولا رخصه السياقه الجديده عاد يجيبوها معاهم. عبر بوابة نرس خدمات يمكن الاطلاع على مزيد من المعلومات مع تحميل وصل التسجيل وإرساله مع الوثائق المطلوبة عن طريق البريد المضمون إلى مركز تسجيل السيارات حسب مقر السكن. ولتوضيحات أكثر يحضر معنا هنا في استوديو الأولى السيد ناصر بولعجول مدير الوكالة الوطنية للسلامة الطرقية. أجدد الترحاب بك سيد بولعجول، مرحبا. إذا كنت تكلموا هنا على واحد جوج ديال الوثائق اللي هما أساسيين بالنسبة لكل سائق سيارة، هي عفوا البيرمي او شهاده رخصه السياقه اللي هي يصطلح عليها قانونيا بالحامل الالكتروني رخصه السياقه، وكذلك شهاده تسجيل المركبات اللي هي بكل بساطه البطاقه الرماديه. شكون هما الاشخاص المعنيين بتجديد هذه البطاقه؟ مدونة السير على الطرق نصت صراحة على إلزامية تجديد رخصة السياقة كل 10 سنوات ابتداء من تاريخ إعداد وتسليم هذه البطائق، سواء تعلق الأمر يعني بالبيرمي ولا الكارت غريز أو شهادة تسجيل المركبات كما يصطلح عليها قانونا. التاريخ ديال الاحتساب ديال هذا كما قلت كيبدأ من تاريخ التسليم، والقانون كذلك نص بشكل صريح على انه ملي كتسال هذيك 10 سنين عن المواطنين عندهم 3 شهور المواليه على ابعد تقدير باش يجددوا هذيك البطائق. اذا اللي هما معنيين هما الناس اللي كملوا 10 سنين على تاريخ التوصل اما بالكارت غريز او بالبيرمي ديالهم، وبالتالي عندهم هذا 3 شهور اللي هي باقيه. غير هي بالنسبه لمدونات السير بحيث كانت دخلت حيث تطبيق ابتداء من فاتح اكتوبر 2010، كاين واحد المجموعه ديال الناس اللي كانوا خداو البيرمي في 2009 2008 الى غير ذلك. اذا التاريخ ديال الاحتساب ديال 10 سنين كيبدا من نهار فاتح اكتوبر اللي هو التاريخ ديال الدخول ديال مدونات السير حيث التطبيق، وبالتالي مع نهايه ديال شتنبر 2020 عندنا تقريبا واحد 910 ألف مواطن اللي هم ملزمين باش يجددوا اما البيرمي ديالهم او يجددوا رخصه يعني البطاقه الرماديه
او ما يصطلح عليه قانونا بشهاده تسجيل المركبات. قبل مع نهايه السنه من طبيعه الحال غادي يكونوا مواطنين اللي خداو مثلا اما في 2 اكتوبر 3 اكتوبر الى غير من بعد 1 اكتوبر، يعني من بعد فاتح اكتوبر، وبالتالي نتوقع انه في النهايه ديال قبل النهايه ديال السنه او من هنا حتى النهايه ديال السنه غادي نوصلوا ان شاء الله الى اكثر من مليون مواطن اللي هما معنيين باش يجددوا اما البطاقه الرماديه، يعني الناس اللي ما قاموش بشي عمليه ديال البيع، اللي بقات عندهم السيارات ديالهم يعني من قبل فاتح اكتوبر الى هذه المرحله هذه الى هذه الفتره هذه، او كذلك المواطنين اللي عندهم رخصه السياقه. فاجمالا يعني العدد كما شفتوا عدد كبير وكبير ورقم جدا. كبير كي قلتي سي بولعجول، يعني ينتظر ان يتقدم تقريبا قرابه اكثر من مليون شخص باش يعالجوا هذه المساله. كيفاش غادي تقوم المراكز المخوله القيام بهذه العمليه بتدبير هذا الامر هذا في ظل هذا الرقم الضخم وفي ظل الجائحه ديال كورونا والتدابير الاحترازيه اللي كاينه؟ فاحنا بناء على التحاليل او التحليل ديال المعطيات اللي كنتوفروا عليها، كان عندنا واحد المجموعه ديال الاكراهات، واحد المعادله اللي فيها واحد المجموعه ديال المعطيات. اولا كيفاش نضمنوا السير العادي ديال المصالح الخارجيه ديالنا، لانه دائما راه غادي يبقاو عندنا المواطن كيجيو يدوزوا رخصه السياقه ولا كيجي عنده مثلا اما شرا سياره جديده الى غير ذلك. اذا كان عندنا التحدي ان نضمنوا هذا التوفير ديال هذه الخدمات العموميه بدون اي تاثير على هذا المرفق هذا. الجانب الثاني هو المعطى اللي شرتي ليه، انه كاينه واحد الجائحه، كاين واحد المجموعه ديال الاحتياطات اللي كتعرفها بلادنا، وبالتالي حنا بحكم انه تدبير هذا المرفق العمومي يجب ان نسهر على ضمان هذه الظروف الصحيه وكذلك الوقائيه. الجانب الاخر، الجانب الثالث، هو انه هاد المواطنين بحكم القانون راه خصنا نوفروا لهم البطائق الرماديه ديالهم وخصنا نوفروا لهم البرميات ديالهم. اذا شفنا احسن طريقه هو انه المواطن ما يجيش عندنا المراكز ديال التسجيل ديال السيارات فيما يخص هذه العمليه اللي هي مهمه ديال تجديد البطائق الرماديه او كذلك رخصه السياقه. فكنا الوكاله الوطنيه للسلامه الطرقيه كانت اعلنت على واحد البوابه الكترونيه اللي هي نارسه خدمات، واللي عطات نتائج جد ايجابيه، بحيث تمكننا اليوم في الايام العاديه من تدبير اكثر من 12000 الى 13000 موعد يومي. وبالتالي بغينا نستغلوا هذا الرافد ديال الرقمنه وديال اضفاء الطابع اللامادي على المساطر يعني المهنيه ديالنا، وبالتالي غادي ندخلوا واحد الموديول، يعني واحد الخانه اللي هي مرتبطه بهذه العمليه هذه. وبالتالي غادي يجيو المواطنين ابتداء من فاتح اكتوبر، من 5 اكتوبر من هذه السنه هذه، يعني غادي يمكن لهم يدخلوا لهذه البوابه هذه، وغادي يلقاو يعني بواحد الشكل بارز انهم بالنسبه للاشخاص اللي معنيين بهذا التجديد هذا كيدخلوا واحد المجموعه ديال المعطيات. حنا حاولنا نكونوا يعني العمليه تكون سهله جدا بالنسبه للمواطن، تبسيط المسطره. فمثلا بالنسبه لرخصه السياقه كاين واحد الاستماره اللي على ديك البوابه الالكترونيه اللي كيدخل فيها الاسم ديالو، واحد المجموعه ديال المعطيات، ولكن اللي اساسي بالنسبه لنا هو الرقم ديال البطاقه الوطنيه وكذلك الرقم ديال رخصه السياقه. نعم. هذه المعطيات يعني من الجانب المعلوماتي كيمكننا باش نحددوا بانه فعلا هذاك المواطن راه عنده واحد رخصه السياقه اللي منحتها له الاداره. وبالتالي يعني كاع المعطيات الاخرى اللي هي مرتبطه كتكون عندنا حنا في البنك ديال المعطيات، كتجدد بطريقه اوتوماتيكيه، وكيجدد اوتوماتيكيا، ملي كيسالي هذه العمليه هذه كيخرج واحد الوصل من هذيك البوابه، وهذاك الوصل اللي كتلقى فيه اللائحه ديال الوثائق اللي كيخصو يوجدها المواطن. شنو هي هذه الوثائق سيدي؟ فبالنسبه لرخصه السياقه هي بسيطه جدا، بحيث انه غادي يعطينا نسخه ديال البطاقه الوطنيه، غادي يعطينا نسخه ديال رخصه السياقه، غادي يعطينا شهاده طبيه لان مهمه جدا باش نشوفوا واش ما كاينش شي اكراه او شي ظروف اللي ربما كيخصنا ناخذوها بعين الاعتبار وكيخصنا ندونوها على هذاك الحامل الالكتروني، بالاضافه الى الصوره الشمسيه وهذاك الوصل ديال الاداء ديال الرسوم اللي هي محدده في 400 درهم بالنسبه لرخصه السياقه و300 درهم بالنسبه للبطاقه الرماديه. وفي هذاك الوصل كذلك ارتئينا انه باش نشرحوا كذلك المواطن ونسهل عليه المأموريه، هو انه العنوان اللي يرسل ليه على حساب المحل ديال السكنه ديالو غادي يخرج ليه العنوان ديال المركز ديال تسجيل السيارات اللي يرسل ليه هذاك الملف ديالو عن طريق البريد المضمون. ومن طبيعه الحال غادي يكون عندنا ان شاء الله حتى واحد الامكانيه
انه ملي كيرسل هذوك الوثائق ديالو كيكون واحد الرقم تسلسلي اللي كيمكننا نعرفوا به هذاك المواطن، وبالتالي كيمكن من خلال هذاك الرقم التسلسلي اللي غادي يكون باين بواحد الشكل بارز يعني في هذاك الوصل، كيمكن له يتبع حتى المستوى او المدى ديال المعالجه ديال المعطيات ولا ديال هذيك الوثيقه ديالو فين وصلت. كيمكن لها مثلا واش تمت المصادقه عليها، واش مشات تنتج في دار السكا يعني باش تخرج ليه البيرمي ديالو ولا الكارت غريز ديالو الى غير ذلك، وبالتالي حتى الى حين انها تكون ان شاء الله هذيك الوثيقه جاهزه. واليوم في هذا الاطار شنو المطلوب من المواطن المغربي وشنو رسالتكم ليه سي بولعجول؟ انا رسالتي الاساسيه هو احترام هذه الاحتياطات وهذه التدابير الاحترازيه اللي كتعرفها بلادنا بشكل عام، ولكن باش نسهل علينا الامور وما يكونوش واحد الرفض، او لان الا ما كان واحد الملف اللي هو جاهز ما كيمكنناش نعالجوا هذوك الملفات، وما كيمكنناش نوجدوا للمواطن لا البطاقه الرماديه ديالو ولا رخصه السياقه ديالو، فيجب التقيد بهذوك البطائق ولا هذوك الوثائق اللي هما مطلوبين في هذاك الوصل، ويصلهم لنا كذلك في العنوان اللي غادي يكون مبين يعني على ذاك الوصل، وكذلك يديرها عن طريق البريد المضمون، ويمكن له يتبع يعني المعالجه ومستوى المعالجه ديال المعطيات وديال البطائق ديالو وديال الوثائق ديالو. الوقت كتحتاج باش تخرج ليه البطاقه الجديده؟ هنا لابد ان نذكر انه كما قلت كما جاءت في التقديم ديالكم انه تقريبا عندنا مليون يعني بطاقه، يعني واحد الكم اللي هو هائل. من طبيعه الحال نحن سوف نوفر يعني الامكانيات، وغادي تكون واحد التدبير واحد التنظيم داخلي بالنسبه للموارد البشريه ديالنا، ولكن سوف نسهر على اننا ان شاء الله نوفروا البطائق الرماديه وكذلك رخص السياقه في وقتها. كل التوفيق سيد ناصر بولعجول مدير الوكاله الوطنيه للسلامه الطرقيه، شكرا جزيلا لك على كل هذه التوضيحات. شكرا لكم.